بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لشيخ جمال الحافظ الرحمن. 26 الرحلة للطلب. ومن لم يكن رحلة لم يكن رحلة. فمن لم يرحل في طلب العلم للبحث عن الشهود والسياسة للأخذ عنهم فيبعد تأهله ليرحل به، لأن هؤلاء العلماء الذين مضى الوقت في تعلمهم وتعليمهم والتلقي عنهم لديهم من التحريرات والضبط واللغات العلمية والتجارب ما يعز الوقوف عليه أو على نظائره في بطون الأصفار. واحذر القعود. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. طبعا لا زلنا في الفصل الخامس، آداب الطالب في حياته العلمية. وقفنا عند الفصل السادس والعشرين، وهي الرحلة للطالب. ما لم يكن رحلة لم يكون رحلة. طبعا الرحلة في طلب العلم هذه من السنن التي طبعا استنها أهل العلم في طلب العلم. لا بد من الرحلة، لأن في الرحلة فوائد، لذلك خصها بعض أهل العلم بالتعريف. وتجد أن أهل العلم في سيرتهم وسيرهم يتحدثون عن الرحلات التي رحلوا في طلب العلم وما حصل لهم أثناء الرحلة. قال هنا ما لم يكن رحلة، يعني بمعنى أنه لم يرحل طلب العلم لن يكون رحلة، يعني أنه لا يرحل إليه، لن يرحل إليه ما دام أنه لم يرحل إلى طلب العلم، لأن في الرحلة فوائد كثيرة. من بينها هو أن الإنسان يجمع بين علوم أو بين مواطن العلوم، مواطن العلوم. كما طبعا مثلا عندنا علم المغاربة وعلم المشارق، فتجد أنه يضرب في علم المغاربة إلا أن لا تجد له شيء من علم المشارق، أو لا يعرف عنه شيئا، قد يسمع ولكن لم يصله علمه. لذلك تجد أنه من جمع بين مواطن العلوم تجد أنه أقرب بإذن الله جل وعلا وأصوب فيما يتخذه من أحكام. وإذا كنت الفرق بين أبو الوليد الباجي وبين ابن حزم الظاهر. ابن حزم لم يرحل، أبو الوليد رحل فجمع بين المشارقة وبين المغاربة، لذلك كان لا يستطيع أحد أن يتصدى لابن حزم كما فعل أبو الوليد الباجي. وإذا كان يعترف هو ابن حزم رحمه الله تعالى بهذا، يعني لم يقف في وجهه أحد ممن كان معه إلا أبو الوليد الباجي. لذلك انظر إلى الرحلة كيف استفاد منها ابن الوليد الباجي، حيث أنه جمع علوما. وهذا دأب كما قلنا السلف رضوان الله عليهم من لدن الصحابة رضوان الله عليهم. أنتم تعرفون قصة جابر بن عبد الله لما خرج سمع حديثا لم يعلمه عند بالشام، فخرج لمسيرة شهر يطلب عن ذلك الحديث يريح. لذلك كما قلنا أنه فيها تأليف كثيرة. إذن فمن لم يرحل في طلب العلم للبحث عن الشيوخ والسياحة بالأخذ عنهم فيبعد تأهله ليرحل إليه، يعني يقول أنه قد يستوعب وقد يمتلك الأهلية، لأن هؤلاء العلماء الذين مضى وقت في تعلمهم وتعليمهم والتلقي عنهم قال لديهم عليكم السلام ورحمة الله
لديهم من التحريرات والضبط والنكات. التحرير معناه إخراج المسائل إلى أقصى شيء ما يمكن في التحقيق، هذا يسمى التحرير. قال والضبط يعني تجد أنه ضابط فيما يذكره وما يقوله، إما أن يكون ضبط صدر أو ضبط كتاب. والنكات العلمية، المقصود بالنكات هي الفرائض والدقائق، يعني تسمى نكات، لأن النكات في اللغة هذا المقصود، مش النكات التي عندنا نحن المغاربة، لا فأغلبها كذب. لا، هذا المقصود بالنكات هي الدقائق والفرائض العلمية. قال والتجارب، تجاربهم في ماذا؟ في العلم نفسه، في متى يتكلم، متى لا يتكلم، متى يقول، متى يخبر، متى لا يخبر، وهكذا. ما يعز الوقوف عليه أو على نظائره في حضور الأسباب. نعم، تجد مثلا بعض المسائل أنت تريد أن تبحث، كثير من المسائل لا تجدها كما يلقيها لك الشيخ. لماذا؟ لأن تجدها هو عصارة بحث وعلم لفترة معينة من الزمن، جمعه هو في ماذا؟ جمع هذا في قالب بسيط ميسر، في سطرين أو ثلاث أو عبارة أو عبارتين، وأخذتها بالسهل. فإذا هو قد ماذا؟ قد أزال عنك تعب البحث، وقد لا تجد، ليس لك أهلية فلا تعرف مضار تلك البحوث، يعني تلك المسائل لا تعرف مضارها، من أين تستقي، من أين تأخذ. فإذا هو تجد أنه قيدها. قد ضربت لكم مثالا لمشايخ أحد مشايخنا جزاه الله خيرا، يقول تجد في كتاب، وبينا لكم لما سألناه كيف أننا نجدها في كتاب مبني وحي. لا، هو يقصد أنك لن تجدها في كتاب بهذه العبارة، وإنما هي جمعت جمعا. نعم. واحذر القعود عن هذا على مسلك المتصوفة البطالين الذين يفضلون علم الخرق على علم الورق. علم الخرق على علم الورق. طبعا علم الورق الذي أنت الآن ماسك فيه، هذا عندهم يسمى علم الورق. أما هو عندهم علم الخرق، معناه خوارق العادات. أي لدني الخوارق، معنى أنه العوالم التي العلم الخارق. فهو طبعا حدثني قال بي عمرو مباشرة، لا حول ولا قوة إلا بالله. نعم. وقد قيل لبعضهم ألا ترحل حتى تسمع من عبد الرزاق، فقال ما يسمع في السماع من عبد الرزاق من يسمع من الخلاق. لا حول ولا قوة. صار نبيا، على هذا صار نبيا، لأن الذي يسمع من الخلاق إلا نبيا، أليس كذلك؟ هو واحد مباشرة. فلذلك هذا صار مثلا يقول ما يفعل بعلم عبد الرزاق من يسمع من الخلاق مباشرة، صرت نبيا يا رجل. فإنا لله وإنا إليه راجعون. هرطقة. نعم. وقال آخر إذا خاطبوني بعلم الورق برزت عليهم بعلم الخرق. يعني خوارق العادات، ونحن ننظر فنحن مباشرة ولا نحتاج، ليس هناك واسطة، مباشرة. نسأل الله العافية والعافية والسلامة. فاحذر هؤلاء فإنهم لا للإسلام نصروا ولا للكفر كسروا، بل فيهم من كان بأسا وبلاء على الإسلام. هذه كلمة شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، هذه كلمته مشهورة. فإنهم لا للإسلام نصروا ولا للكفر كسروا، ولا للباطل. لذلك نسأل الله العفو والعافية، بل هم وبالا على الأمة، وبالا على الأمة، وما تزنيه الأمة من البدع والمحدثات إلا بسببهم. نعم. 27 حفظ العلم كتابة. إذن بعد الرحلة لابد من حفظ العلم كتابة، هذه مهمة، لأن العلم يقيد، ما لم تقيد العلم ضاع، أن العقل عندك لا يتسع أنه في المقصود به في وقته في حينه،
في اللحظة التي تسمع فيها لا يمكن استيعاب كل ما يلقى إليك، فقد تأخذ منه نسبة بحسب الذاكرة وقوة الحفظ عندك وقوة الاستحضار، فلذلك تحتاج إلى أن تقيد، لابد من التقييد. نعم. بذل الجهد في حفظ العلم حفظ كتابه، لأن تقييد العلم بالكتابة أمان من الضياع. نعم. وقصر لمسافة البحث عن الاحتياج، لا سيما في مسائل العلم التي تكون في غير مضامنها، يعني في غير أصولها مثلا أو مسائلها، في غير مضامنها. لما تتكلم الآن عن باب الحدود تجدها في غير باب الحدود، شيء فيما يتعلق بالحد تجده في غير باب الحد مثلا، أو الوقف تجده في غيره قد أشير إليه، فهذه في غير مضامنها وأنت لا تعرف أنا في غير مضامنها، فإذا مرت عليك المفروض أنك تقيد. فلذلك سيأخذ الآن نستعجل كيف سنبدأ الإنسان في جمع المعلومات، ماذا سيكون ويلزم. نعم. ومن أجل فوائده أنه عند كبر السن وضعف القوى يكون لديك مادة تستجر منها مادة تكتب فيها بلا عناء في البحث والتقصي. نعم، لأنه عندك فترة من يسمى فترة البحث والتنقيب والقراءة، والنهم فيه من غماس، فتجد نفسك كلما قرأت إلا وتدون. عندك قرأت عندك الكتاب، فأنت تبدأ المسائل، كل مسألة تمر عليك تكتبها بصفحتها بجزئها بعنوان الكتاب، تبدأ تكتب هذه الأشياء وبابها، أو وتشير إلى بعض العبارات منها، يعني حتى تستعرض ما المقصود بها. قد تدخل مثلا في باب البيوع، لكن ما تقصد باب البيوع، باب البيوع كبير جدا، فإذا تشير إلى المسألة وتذكر مثلا في بدائع الفوائد صفحة 205 ذكر مسألة كذا، هكذا تكون فتدون وأنت تقرأ أثناء القراءة، فتبدأ تكتب مسألة أصولية، مسألة فقهية، مسألة نحوية، مسألة صرفية، مسألة، فأنت تبدأ تقسم فتضع كلها في بابه، ثم بعد ذلك سيأتي ترتيبا، يكون على الحروف، تكون على الموضوعات، هذا على خلاف بين أهل العلم والأمر في المسجد. نعم. ولذا فاجعل لك كناسا أو مذكرة لتقييد الفوائد والفرائد والأبحاث المذكورة في غير موضوع. نعم، فإذا هناك فوائد تمر عليها أثناء دراسة، أثناء قراءة، إذا تكتبها وتذكر الفائدة في أي مجال هي، في أي كتاب، في أي باب، وتكتب وأنت تمر. قالوا الأبحاث مثل ما قلنا. نعم. وإن استعملت غلاف الكتاب لتقييد ما فيه من ذلك فحسن. يعني يكون في التقييد في نفس الكتاب. نعم. يعني غلاف الكتاب يعني آخر غلافين أو غلافان فتكتب فيه، أو أنك الأفضل أن يكون ماذا؟ تكون عندك مذكرة، لا مذكرة أو حواشي، ولكن هذه الحواشي لابد من ماذا؟ من جمعها إليها، يعني ما تتركها فقط في الكتاب، لأنه يصعب رجوعها ما تعرف أين هي، ولكن تجمع. لو كانت مذكرة يكون أفضل، لأن تسهل عندك في المراجعة، فتعرف المذكرة ويكون فيها أنت تقسمها، مثلا باب النحو، باب الأصول، باب كذا، أو كتاب كما شئت، فإذا تبدأ ماذا؟ في الترتيب، هذا يكون أفضل وأحسن. نعم. ثم تنقل ما يجتمع لك بعد في مذكرة. هذا الذي قلنا، يعني تخاف مثلا إن لم يتسع لك الوقت تكتب في الحاشية ثم تنقل في مذكرة كما. نعم. مرتبا على الموضوعات. أما عن الموضوعات وقد يعني يصعب عليك بعد ذلك معرفتها، أو على الألف باء أيضا، يعني على الحروف الأبجدية، ألف باء أبجد هوزن كلمين حطين إلى آخره، فتبدأ على هذا النحو، وكل فيه سعة حسب ما ترى، الطالب يمكن أن يستحضر ما في مذكرته. نعم. مقيدا رأس المسألة واسم الكتاب ورقم الصفحة والمجلد، هذا ما ذكرنا. نعم. ثم اكتب على ما قيدته نقل حتى لا يختلط بما لم ينقل. نعم. فإذا تذكر نقل، يعني نقل من أين؟ يعني هذا منقول، هذا الشيء ليس من الأصل، هذا منقول. أما إن كانت الكتابة مختلفة كما إلى الآن ما يحتاج، يعني كان مطبوع الآن وبكتاب
الكتابة بخط هذا يختلف، فتعرف أن هذا مطلوب وهذا مطلوب، هذا هو المقصود. نعم. حتى لا يختلط بما لم ينقل، كما تكتب بلغ الصفحة كذا فيما وصلت فيه من قراءة الكتاب، حتى لا يفوتك ما لم تبلغه قراءة. يعني المقصود عندما تكون تقرأ إما أن تأخذ قلم رصاص وتبدأ على الأرقام، كلما مريت على الصفحة مثلا إحنا في 52 صفحة تشطب عليه، معنى أنها قد مر عليها من غير المشروط أنها لا زالت لم تقرأ مثلا، لأن الورقة هذه تطلع في الوسط قد تضيع أثناء حمل الكتاب أو تقريبا للصفحة، تطير الورقة التي تعلم بها، فإذا تحصل لك ماذا؟ أين كنت وأين كذا. ولكن أفضل كما قلنا ما كنا نفعله نحن مع مشايخنا، كنا نشطب الأرقام، ولكن تجد المجلدات الكبيرة لما كنا ندرس مثلا في سنن النسائي المجتبى لشيخنا الشيخ العلم محمد علي آدم شرح السنن النسائي، فكنا نمشي وصلنا المجلد 9 7 مجلد، فكنا دائما تجد كل الصفحات فيها مشطوب عليها، وبعض الصفحات غير مشطوب، معنى كنت إما لم أحضر ذلك، فتعرف أن الكلام كنت أكون حاضرا غير مشطوب عليه، لأن هناك شيء إما أنك عرفت إما أنك عثرت إما حصل كذا إما وإما. نعم. وللعلماء مؤلفات عدة في هذا. نعم. أو يكتب كما قلنا بلغ، معناه كلمة بلغ في الصفحة، ولكن بلغ ستجدها في البلغ في الصفحات الأخرى، هي قاعدة ماذا؟ إشكالية. الأفضل كما قلنا أحسن شيء هو ماذا؟ هو التشديد. أو تكتب بلغ إذا كنت تكتب بجواره التاريخ، يعني بلغ في مثلا 25 كذا. واضح؟ نعم. وللعلماء مؤلفات عدة في هذا، منها بدائع الفوائد ابن القيم. يعني يكتب الآن الفوائد التي تكتب، لأن هذه بدائع الفوائد، الكتاب نفسه ابن القيم إنما كان أثناء ماذا؟ أثناء قراءته فهو استخرج فوائد كثيرة، فكان ماذا؟ يدونها، أو ما علق في ذهنه مما، فبدأ يكتب هذه الفوائد. تجد فوائد نحوية، فوائد صرفية، فوائد بلاغية، فوائد أصولية، فوائد في أصول التفسير، في أصول الفقه، في أصول. إذا جميل. وإذا الكتاب هو فعلا بدائع الفوائد، اسم على مسمى، وهو من أجمل ما كتب في هذا. نعم. وخبايا الزوايا للزركشي. نعم. ومنها كتاب الإغفال وبقايا الخبايا. يعني أقول حتى بأسمائها، من أسماء تنبع عن ماذا؟ عن الدقة، يعني ما توصل إليه البحث والتنقيب. شوف يقول خبايا الزوايا، يعني معناه الأشياء المركونة التي يصعب الوصول إليها، وهي الزاوية، فلذلك هذه خبايا. الإغفال يعني الأشياء التي يغفل عنها الإنسان من الفوائد. بقايا الخبايا، فتلك الأشياء التي هي يأتي ببقايا منها في تلك الخبايا، وقد تأتي عنوان بكتاب. نعم. وعليه فقيد العلم بالكتاب، لا سيما بدائع الفوائد في غير مضامنها وخبايا. نعم. فقيد العلم بالكتاب، وقد ورد فيه حديث النبي صلى الله عليه وسلم وقد صححه أهل العلم كما في السلسلة الصحيح: قيدوا العلم بالكتاب، عن النبي صلى الله عليه وسلم. قيدوا العلم بالكتاب معناه اكتبه. نعم. لا سيما بدائع الفوائد في غير مضامنها، يعني في غير أبوابها كما يقولون، وخبايا الزوايا في غير مساقها. نعم. وضررا منثورة تراها وتسمعها تخشى فواتها. نعم. تجد أن هذا حتى في الآن ما يسمى بقوس، نفتح قوس، يعني نحن نتكلم في مسائل معينة مثلا أصولية، ويجرنا البحث أثناء الخروج إلى مسائل غير أصولية، فهذه تسمى ماذا؟ هذه هي الخبايا الزوايا في غير مسائل، فإذا هذه لا تضيع لأنها دقيقة، هذه ليس بابها وقد تكلم عنها. وإذا تجد حتى في التدوين في بعض الأحيان ما يسمى الاستطراد، ما يسمى بالاستطراد. الاستطراد هو الخروج عن أصل ما أنت عليه
إلى شيء آخر له ارتباط بالموضوع ولكن من زاوية، له ارتباط بماذا؟ من زاوية، لكن ليس هو أصل الموضوع، فهذه تضيع منك. نعم. وهكذا فإن الحفظ يضعف والنسيان يعرف. فإذا الإنسان ما لو يكبر في السن يقل ماذا؟ حفظه ويضعف حتى، يعني لا تبقى للإنسان تلك القوة. إذا ماذا يفعل؟ الذي يبقى ضابطا هو الكتاب. فهمنا الآن؟ إذا تجد هذا عندي قديما، هذا مما درست أنا عليه الإنسان. انظر كيف هذا له الآن تقريبا ما يقارب 15 عام. لو عند واحد منكم لكان في خبري كان، أليس كذلك؟ نعم. هذا أو يمكن أنا فقد قدرت 14 سنة. انظر إليه. فهذا وتأكد أنه وراء عينه. فهذا شوف الحواشي فيه تقييدات، الأشياء التي في الحاشية. شوف حتى كتابة قديمة بقيت حتى الآن. هذه نرجع أنا عندما أراجع أرجع إلى هذه المسائل وأنتم تستفيدون منها الآن. بل حتى أنني كتبت أنا حتى تعرف الآن. نعطيك مثال ما نحن بصدده الآن. تجد الجزء الآن هنا مكتوب: تم الربع الأول بحمد الله ومنه بشرح على الطائف، يعني عفوا على الطائف في الإشارات. يعني كنا نقرأ كتاب على الطائف في الإشارات على يد الشيخ عابد محمد السفياني. هذا من الشيوخ الذين درسوني الأصول. قال الأستاذ المشارك بكلية الشريعة بجامعة أم القرى، وذلك في 7 خلونا من ربيع الأول بمسجد الأمير سلطان بن زايد. يعني حتى المسجد الذي قرأنا فيه هذا الجزء الأول. الربع الثالث عن حمزة الفهري. الربع الثالث عن كانوا مجموعة من المشايخ قرأنا عنه. في المسجد. نعم إلى أكثر أكثر. فانظر إلى هذا ولا زال الآن، وحتى فيه 3 ريالات 13 ريال سعودي. يعني طبعا يعني سبحان الله. فإذا هكذا فهذا الآن ما يضيع، فهذا تحفة وليس كذلك. ما هو تحفة عندي أنا هذا بقي زمان. الحمد لله رب العالمين ولا زال يصاحبني. فهو صاحبي الخلوة بين ذلك الرب وهو معكم الآن، وما فيه من التقييدات والإضافات التي عليه. وكلما جئت بشيء، لأن هذه الورقات هي هذا ما يسمى بالخط البط العريض. حتى أجد أين قلنا هكذا نأخذ المنظومة ثم شيء كبير ونترك صفحات هنا وأشياء نكتب تعليقات عليها. هذا هو التقييد. نعم. وفقنا الله. نعم. قال الشعبي: إذا سمعت شيئا فاكتبه ولو في الحائط. نعم. إذا سمعت شيء فاكتبه ولو في الحائط. يعني معناه أن تجد ما تكتبه فيه يقصده. أعوزك أنك تكتب لو كان عندهم هو ما يسمى حاليا الآن ما شاء الله أقلام قراطيس. سل ولا تسل. أليس كذلك؟ لا، هم كانوا في ذلك تعرض عنه أو تعرض له مسألة يحتاج إلى يلتفت، ما في شيء يكتب فيه، فإذا به على حقيقته. بل أغلب ما نقل عن شيخ الإسلام ابن تيمية كان في الحائط في سجنه. هذه الفتاوى التي قررناها الآن هي أغلبها ومعظمها كان في كتابة على الحائط، لما أولا كان يكتب أو إداوة القرطاس. فطبعا لما أردنا أن نشدده عليه، هو سبحان الله رجل لا يمتع معه لا السجن ولا الضرب ولا ما وجد شيئا يغيظه مثل أن يمنعه من ماذا؟ أشد شيء أثر في شيخ الإسلام ابن تيمية هو نزع ماذا؟ نزع كتبه. ومع ذلك لا إله إلا الله يا أخي أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا زليل المجامع. احنا راح نحسن به
الحقيقة والصحيح الصواب الذي لا بأس ولم تطاول معنا، فتجده منعوه فإذا به على الفحم، وجد فحما وبدأ يخطط في جدران سجنه. كما نقول احنا يا رجل رحمة الله عليه نسود كلمة نحن الدنيا يعني هكذا أهل العلم مهووس بكتابه، مهووس بكتابه، يعني ما ترك هذه الفرائض ما تضيع الكتابة بل نقلوها. وكان الذي له يد الطولى بعد الله جل وعلا هو تلميذه، فحضوره وزيارته في السجن ومداولته حتى من الشبابيك. نعم. وإذا اجتمع لديك ما شاء الله أن يجتمع فرتبه في تذكرة أو منداش على الموضوعات، فإنه يسعفك في أضيق الأوقات التي قد يعجز عن الإدراك فيها كبار الأثبات. نعم، يعني معناه مسائل قد تضيع للإنسان كما الصبي لا يحضره. وإذا تأتيني مرة تقول ذكرتم في مثلا في حصة كذا في محاضرة أو شيء من هذا كذا وكذا، أنت تذكرها وأنا الذي علمتك إياها غابت عني. فهمت الآن؟ هذا هو الذي يقصد، ويغيب عنها كبار الأثبات. هذا اسمه كبار الأثبات، نتكلم عنه فقط من باب التمثيل، ولكن هيات فتجد أنني أذكرك بها تذكرني أنت بها، وتجد أنه مر عليها سنين أليس كذلك؟ لا إشكال، وتقول لا قد ذكرتم ما في كذا ولا كذا. لذلك كما قال المحدث حدثني ونسي، حدثني ونسي، ما هو الذي حدثه ويقول ما حدثته يا رجل حدثته ويذكره، فلذلك قال حدثني فلان ونسي أنه حدثني، بذلك باب حدثني ونسي. لا إله إلا الله، حكمة بالغة. نعم. 28 حفظ الرعاية. حفظ الرعاية، نعم. ذل الوسع في حفظ العلم حفظ الرعاية بالعمل والاتباع. هذا أهم شيء. ليس العلم هو لذات العلم، وليس العلم لحفظه، فأنت تضيف وعاء آخر لا فائدة منه، ولكن الذي يلزمك هو حفظ رعاية، يعني العمل. حفظ الرعاية المقصود بها ماذا؟ العمل بما علمته، هذا هو. نعم. قال الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى: يجب على طالب الحديث أن يخلص نيته في لحظة، ابذل الوسع في حفظ العلم، حفظ رعاية كما قلنا بالعمل والاتباع، بالعمل والاتباع. نعم. قال الخطيب. قال الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى: يجب على طالب الحديث أن يخلص نيته في الطلب ويكون قصده وجه الله سبحانه. نعم. وليحذر أن يجعل سبيلا إلى نيل الأغراض وطريقا إلى الأخذ عن الأغوار، فقد جاء أخذ الأعوار. نعم. وطريقا إلى أخذ الأعوار، فقد جاء الوعيد لمن اتبع ذلك بعلمه. من اتبع ذلك بعلمه. طبعا هنا يقول يجب على طالب الحديث أن يخلص، وليس الحديث فقط. إن كان هو الخطيب البغدادي يتكلم عن أهل الحديث، إلا أنه ليس مخصوصا في أهل الحديث، وإنما في طالب العلم في أي مجال ما دام أنه في شرع الله جل وعلا. قال طالب الحديث أن يخلص نيته في طلبه، أهم شيء، لأن النية وإخلاص النية فيها يعني يقطع عليك مراحل كثيرة. نصف المسافة، والله الذي لا بس نصف المسافة، آخر السبيل، لأن الله يبارك في الخليل الذي تأخذه مع نية صالحة، يبارك الله سبحانه وتعالى في علمك، لأنه الله يعلم صدق نيتك، ولو صدق الله لكان خيرا له. إذا يقول يخلص نيته في طلبه ويكون قصده وجه الله سبحانه وتعالى. أول شيء لا يطلب علم ما ليبقى يترأس، لأجمع الناس، لأدرسه، ليقولوا إنه لا. إذا كانت هذه نيته فعلى كل السلام، بل عليك الهلاك، نسأل الله
الله العافية والسلام. وهذا حديث النبي صلى الله عليه وسلم إنما تعلم العلم ليجاري به العلماء ويماري به السفهاء ويصرف وجوه الناس إليه. شوف، ويصرف وجوه الناس إليه فإن مصيره النار. إذا ما فائدة العلم الذي تطلبه إذا كان مصيره إلى النار؟ ما فائدة؟ أو لم يجد كما في بعض الروايات لم يجد رائحة الجنة أو عرف الجنة أو شيء من هذا. فإذا ما الفائدة من طلبك للعلم إن كانت هذه الغاية؟ بعد تكميتك إخلاص عمل الله، وأن تنزع أول شيء ترفع الجهل عنك، ثم ترفع الجهل عن غير ذلك. فهذا هو الغاية، وأن تدعو إليه. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. فإذا لا تضع في نصب عينيك هذا، لا أن الله حتى يقال وحتى أفوق الأقران وحتى فلذلك لا يبالي الله سبحانه وتعالى فيما في علمك. نعم. وكذلك وليحذر أن يجعل سبيل جنانه للأعراض. الأعراض هي الجهل، السلطة، المكان. إنما تدرس لشيء في نفسك هي عقوبة وتطلق. فإذا هذه أعراض من أعراض الدنيا. وعندك الأعوار. الأعوار مراد بها الحوض، هي الرواتب أو المال عموما. فهذه تسمى ماذا؟ أن تتقاضى عليه. أما إن جاء قد يقول قائل طيب نحن درسنا وجاء بعد إن جاء فهذا بفضل الله سبحانه وتعالى، لكن ليس هو الغاية عندك. ولكن بعدما فعلت نصيبت مثلا أو أعطيك شيئا على ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، ولكن لا تأخذ أنت العوض وأنك تبحث عنه أصلا، إنما طلبت العلم لأجل ذلك العوض، أو طلبت العلم لأجل العرض. تكون يبيع دينه بعرض من الدنيا قليل. نعم. فقد جاء الوعيد لمن ابتغى ذلك بعلمه، كما قلنا لم يجد عرفة الجنة أو أدخل النار إلى غير ذلك من أحد. وكذلك لا يكون أحدكم كما قال عليه الصلاة والسلام من اختلف في صحته إن كان بسبب صحيح، هو أنه كالسراج يضيء للناس ويحرق نفسه. لا، ما تكون كالسراج تضيء للناس طريقا وتحرق نفسه. وتعلمون الحديث الذي طبعا تقشعر منه الجلود، وقول النبي عليه الصلاة والسلام كما في أخبار القيامة من النار خصوصا يؤتى بالرجل تندلع أكتابه يعني مصاريفه ويطحن كالرحى ويطحن الحمار كما قيل، فيقول له أهل النار يا فلان أما كنت تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر؟ فيقول كنت أمركم وآتيه، أمركم ولا آتيه وأنهاكم نسأل الله العفو والعافية والسلام. هذا شديد يؤثر عليك أثرا بالغا. وتعرفون أول من تسعر منه الحديث المشهور، أول من تسعر منه النار يوم القيامة ثلاثة ومنهم عالم وقارئ. ما فعل؟ قال والله قرأت فيك حتى قد كذبت، وتقول الملائكة في الرواية كذبت، إنما فعلت ليقال عالم، ليقال قارئ وقد قيل، يعني معناه أنت أخذت نصيبك في الدنيا لا وبالا عليك والعياذ بالله. لو تخلص النية لله سبحانه وتعالى. نعم. وليتقي المفاخرة والمباهاة به، وأن يكون قصده في طلب الحديث نيل الرئاسة واتخاذ الأتباع وعقد المجالس. ليس يكون مفعول ليكون، أليس كذلك؟ وأن يكون قصده نيلا. قصده في طلب الحديث نيلا خبر. نعم. وأن يكون قصده في طلب الحديث نيل الرئاسة. نعم. واتخاذ الأتباع وعقد المجالس. فإن الآفة الداخلة على العلماء أكثرها من هذه الوجه. لا شك في ذلك، ولا يكفي الإنسان بل تتعرض لك فعليك أن تدافع، إن هذا ما يحصل فيه. فلذلك في طلب الحقيقة بالرئاسة واتخاذ الأتباع، يعني يكون عنده طلب، هذا اتخاذ الأتباع المسلمين وعقد
عقد المجالس، هذا هنا وهنا وهنا. فإن الآب داخل على العلماء أكثر من هذا الوجه. الآب داخل على العلماء بماذا؟ من هذا الوجه. ولذلك تجده أنه يحابي من أجل المجلس ويعادي من أجل الرئاسة بل يتنول، نسأل الله العافية والعافية والسلامة، في ماذا؟ في فتاوى وأحكام بحسب ماذا؟ ما يشتهيه من الوضع. هذا ليس بدين أبدا. نعم. وليجعل حفظه للحديث حفظ رعاية لا حفظ رواية. معناه يفقهه، حفظ رعاية معناه يفقهه ويعمل به ويدعو إليه، يفقهه ويعمل ويدعو إليه. نعم. لا حفظ رواية يعني معناه نسخة ثم حامل فقه لمن هو أفقه منه. وطبعا تعلمون حديث النبي صلى الله عليه وسلم ما مثلي ومثل ما بعثت به كمثل أرض نزل عليها المطر، منها من أمسكت الماء وأنبتت الكلى، ومنهم من أمسكت الماء ولم تنبت كلاء، وما لم تمسك ماء ولا كلاء. ثلاث أصناف. فإذا كل الصنف الذي ماذا مسك الماء وأنبت الكلى، بمعنى أنه حفظ ثم رواية ودراية، فإذا عمل به وتفقه في نفسه وعلم به الناس. هذا هو المقصود به. نعم. فإن رواتها كثير ورعاتها قليل. ورعاتها قليل، ما معطوف على المنصوب منصوب. لا، فإن رواة العلوم كثير ورعاتها قليل، لأن هذا الذي يفقهه ويعمل به ويدعو إليه قليل. نعم. ورب حاضر كالغالب. ربما هو الآن جالس كالذي هو غالب على السواء، يعني حضر وجمع الحمد لله انتهينا. فماذا قيل؟ لا إله إلا الله، الحمد لله. كنا في المجلس. نعم جزاك الله خير، أحسن لك، ولكن مجلس ربعي معناه لابد أن تكون ماذا؟ على الأقل يا رجل لا تخرج إلا بفوائد، لا تخرج خاويا من فوائد كما دخلت تخرج ولو بفائدتين أو ثلاث في كل مجلس خير وبركة، وتحرص على أن تعمل بتلك ما أخذته الآن. لو خرجت أن النية وأهمية النية فيما ذكرنا يكفيك فقط، يكفيك فقط، أليس كذلك؟ ما تخرج ما تقول الحمد لله أن أشياء ما يصلح. طالب علم ما يصلح أبدا أنك تخرج كما دخلت أبدا. صفر اليدين هذه طامة كبرى. إذا متى تكسب العلم؟ نعم. وعالم كالجاهل على السواء. وأنت طالب علم يا أخي محسوب على المشايخ، تبي محسوب على المشايخ. يأتيك تحضر تدري نعم أنا أدرس عند الشيخ الفلاني. طيب ماذا تدرس؟ طيب حديثنا عن لا إله إلا الله. ما تستطيع أن تتكلم ببنتي كلمة، أنت محسوب يا رجل. طيب ما ينفع. فإن الآن لا ما شاء الله لا، ولا يعجبني ذلك. شيء الذي يدرسه يغيزه كما المحدثين. انتهينا. فعندما يكون في المجلس على الأقل عندما يبقى طيب ما مسائل الوضوء، أخذنا الوضوء تكلم عن الوضوء فين كذا، ما هي نواقضه ما هي متعبانه، على الأقل ضبطت المسائل، تراجع المسائل عندك. فأنت ما تضل نعم درس، أنت اسأل في كتاب الطهارة تعرف منها، اسأل. ما أنت تريد أن تفتيه، لا، وإنما سألك عما درست. نعم انتهينا من 3 الأصول. طيب ثلاثة الأصول نعم ماذا كذا، تجده أنه حاضر، هو طالب. نعم. وحامل للحديث ليس معه منه شيء إذا كان في اطراحه لحكمه من منزلة الذاهب عن معرفته وعلمه. يعني معنى أنه حافظ فقط، كما قلنا نسخة زائدة ولا يدري ما يحمله من العلم. نحن ما نريد أن نشبه، لا، يرتفع أهل الحديث عن هذا كثيرا، ولكن ربما إلا ما هو ظاهر كما الأشياء ظاهرة يعرفها كل الناس فكذا، ولكن أعطاه الله قوة حفظ، ولكن لا يستطيع استنباط الأحكام ولا معرفة ما يحمله. ولذلك هذا أخبر بأن النبي صلى الله عليه وسلم رب حامل فقه
لمن هو؟ ورب مبلغ أو عامل سامع حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه أرزاق، هي نفسها أرزاق. مسألة الفهم والإدراك والاستنباط واستخراج المسائل إلى غيرها أرزاق. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، ولكن هذا معروف. إذا لا، يعني الإنسان لابد أن يفهم على الأقل ما يحدث به. وإذا انظر قليل جدا سبحانك ربي العظيم ممن كان يعمل الفقه فقط، يعني العلم مقصود، لا، وانظر إلى المحدثين أصلا أنفسهم كيف ما تجد من بوّبوا الأحاديث التي ذكروها على ماذا؟ البوابات الفقهية، يعني تدل على ماذا؟ على ما كانوا أنهم يعملون علم الفقه. أليس كذلك؟ فتجد هذا في كتاب الطهارة ويذكر لك أحاديث في كتاب الطهارة، بل حتى على الأبواب يفرق، فهذا في الوضوء وهذا في التيمم وهذا، ثم يأتي إلى الباب الذي يليه الصلاة ويفرق كل، ولا يضع حديثا ليس بابا، وإن كان يشير إلى مقطع من حديثه. أما المخالف فله السبق واليد الطولة، يدل على سعة ماذا؟ فقهه رحمه، لأنه كان يجزي الحديث تجزيئا، لا كصحيح مسلم أنه يأتي بالحديث يكون في باب واحد، لا، هو الحديث تجده مكرر عنده في ماذا؟ 17 موضعا، 25 موضعا، يأخذ ماذا؟ الشاهد للباب المرغوب فيه من الحديث في ذلك الشاهد، وهكذا. نعم. وينبغي لطالب الحديث أن يتميز في عامة أموره عن طرائق العوام. نعم، أن يتميز عن عامة أموره عن طرائق العوام، يعني معناها الأشياء التي عليها العوام. انتبه، طالب علم كما قلنا، وهذا بيناه في الأول، كما قلنا الأدب في يعني في أدب طالب العلم في نفسه أولا يترفع عن طريق العوام، الأشياء التي العامة عليها هذا لابد أن طالب العلم له مكان ومنزل، لابد أن يترفع عن مثل هذه الأشياء. وهي من المقصود بها هنا هو باتباع ماذا؟ وقد استعمال آثار الرسول صلى الله عليه وسلم، والأولاد يقول باتباع ليس باستعمال. هذا أفضل العبارة، أنه يقال باتباع كما وردت في النصوص القرآن والسنة. إذا الاتباع في طبعا اتباع آثار الرسول صلى الله عليه وسلم ما أبدله. نعم. وتوظيف السنة على نفسه. معنى المقصود به التطبيق، مقصود به ماذا؟ التطبيق. وانتبه، لأن الاتباع عندنا اتباع في العين واتباع في الجنس. الاتباع في العين واتباع في ماذا؟ في الجنس. يعني نحن هل الآن نتبع النبي صلى الله عليه وسلم في عين الأمر أم في جنس جنس ليس في عين. كما قلنا ثياب كانوا يلبسونها ما يمكن أن يلبسوها الآن، تصير لباس شهرة. إذا نحن نتبعه في العين أم طبعا النبي صلى الله عليه وسلم كان يلبس قميصا ويلبس طيب، فهل نلبس قميص النبي صلى الله عليه وسلم كلبسنا الآن؟ يعني نلبس ما كانوا يلبسون في عهدهم ويعرفون به، سيصير عندنا ماذا؟ لباس ماذا؟ شو؟ وإنما نأخذه في جنس معناه لباس الكذا، فنحن نلبس ثوبا ولكن على عادة ماذا؟ إذا هنا الذي يفرق لباس شهرة. فقد تجد مثلا في ولده كان ينكر بعض السلف على بعضهم كما ثبت ذلك عن الإمام أحمد، فأنكر على بعضهم لبسة من اللباس، فقال الإمام إنما هي قال هي في عهدهم وقد ذهب من كان، يعني معناه أنت الآن بالشام أو العراق فانتبه لما تفعله، لما تلبس لباس القوم، فإن كنت بالحجاز قال لا بأس ما أنكرنا عليك ذلك، يعني يقصد به إشارة إلى ماذا؟ إلى ما يجيش واحد الآن نحن في المغرب يلبس لنا أكل غطرة، ما يصلح ما يصلح، يعني أشدد في هذا. لماذا؟ لأنه ما هذا كان أهل العلم والسلف يقولون أهل العلم، نحن سلف إذا نتبع سلف إذا هكذا يكون في النمط لباس، نحن هنا في الباب غالب لباس أن يكون جميل يفي بالغرض، ليس في اتباع أصلا السنة ولا مخالفة لماذا؟ فيه مخالفة، أما في المخالفة لا نلتفت إليه، ولكن هو لباس أهل البلد، القميص مثلا كذا معروف مشهور عند أهل البلد. ثم يأتي إنسان ويلبس لباس ثم يضع شيئا لا يعرف حديث في اللباس ماذا؟ لباس شهر، قد نهي عن لباس ماذا؟ الشهر. نعم. إذا فالاتباع انتبه
في عين اللباس لا، وإنما في جنس اللباس. نعم. وتوظيف السنة على نفسه، فإن الله تعالى يقول: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. نعم، إذا كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا، كما إذا لقد كان لكم في رسول الله أسوة في كل شيء. نعم. نقف إن شاء الله تعالى حسب تقدم الله جل وعلا وننتقل إلى الأسرة.